السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير ومرحبا بكم في درس اخر من الكورس ديال السي اس اس. في الدرس ان شاء الله بغينا نتعلموا كيفاش اننا نجيبوا واحد النوع ديال الخط معين واننا نحطوه في الموقع ديالنا واننا نخدموا به مزيان. شنو هي اول حاجه؟ وهذا الدرس غادي يكون درس سهل وبزاف. اشنو هي اول حاجه اللي بغيتك ديرها؟ هي تمشي هانتوما تمشي للموقع اللي سميتو جوجل فونتس. شنو هو هذا الموقع؟ هذا الموقع هو واحد الموقع دايره جوجل وفيه بزاف ديال الخطوط، وانه عن طريق هذا الموقع هذا عندك الحق انك تهز واحد الخط معين وانك تحطه في البروجيكت ديالك وانك تخدم به في الموقع ديالك مزيان. كيفاش داير هذا الموقع؟ هذا الموقع داير على الشكل التالي، يعني فيه واحد المجموعه ديال الخطوط. ها انتم هذا راه نوع ديال الخط انتم كما كتلاحظوا، وهذا راه نوع ديال الخط، وهذا راه نوع ديال الخط مزيان. يعني هذه هي اول حاجه انا بغيتك تفهمها مزيان. شنو هي ثاني حاجه؟ ثاني حاجه هي تختار، احنا نمشيو لهنايا. شنو هي ثاني حاجه؟ هي تختار الفونت ديالك. يعني كيفاش تختار الفونت ديالك؟ هو انه تخيل معايا دابا انت هنايا تتسركل ويعجبك مثلا واحد النوع ديال الفونت معين. مثلا نجيو نشوفو هنايا شي نوع ديال الفونت مزيان. احنا نمشيو هنايا مساكنين شي واحد تيبان مزيان طون. نجيو نشوفو هنايا نمشيو مثلا نختارو هذا. هو نختارو مثلا هذا الاول هذا. يعني مثلا حنايا عجبنا هذا. فين هو هذا؟ هو هاد روبوتو. يعني بغينا نختارو هاد روبوتو. شنو غادي دير؟ انك غادي تضغط عليه مزيان. هادي هي اول حاجه بغيتك نتايا ديرها. غادي يخرج لك على الشكل التالي. شنو كتلاحظ هنايا؟ كتلاحظ واحد الاعداد كتبهم لك هنايا. ها انتما كاتب لك 100، كاتب لك 100 ايطاليك. يعني شنو كنعرفوا حنايا ايطاليك؟ انه عوج، يعني انه خط مائل مزيان. وكاتب لك هنايا 300، وكاتب لك هنايا 400، وكاتب لك 500، وكاتب لك 700 ها انتما و900. يعني شنو كيعني هاد الارقام؟ هو ان الحد او عدد السموك او يعني السمك ديال هاد التكست بين كاين عنده 100 انتما، كاين عنده 100 وكاين عنده 300 وعنده 400. انتما كما كتلاحظوا ما عندوش 200، عنده 300 وعنده 400 وعنده 500 وما عندوش 600. انتما جاي قال لك 700 وعنده 900. يعني انك تقدر تجي تقول ليه فونت ويت مثلا 900 700 500 400 300 مثلا 100. يعني هادشي اللي كيعني لك بهاد الاعداد اللي كيكتب لك في كل خط مزيان. يعني هادي هي اول حاجه بغيتك انك تلاحظها. يعني هاد الارقام هادو هانتوما هنايا، هانتوما هاد 100 مثلا 200 الى اخره، تلقى انهم كيمثلوا، انا مكتبها هنايا، كيمثلوا الفونت ويت مزيان. يعني هادي هي ثالث حاجه عندنا في الدرس بغيتك انك تفهمها. يعني قلنا انك كتدخل الموقع اللي سميتو جوجل فونتس، كتختار الفونت ديالك، وقلنا هاد الارقام هادو انت دابا بتمشي للموقع ديالك غتشوف هاد الارقام غتعرف انهم كيعنيو الفونت ويت ديالك مزيان. هنايا كيقول لك انك خصك تسيليكتي الفونت ويت اللي بغيتي. ها انتم 4 سيليكت ستايل مثلا، او سيليكت فونت ويت ديال هاد الخط هذا، ديال هاد الخط مزيان. يعني شو كيعني؟ كتلاحظ انه عندك هنايا سيليكت ديز ستايل مزيان. غتمشي تختار مثلا، تخيل معايا انا بغيت فيه 100، بغيت فيه الفونت ويت 100. غتلاحظ انه هنايا او غادي يزيدها. غتلاحظ انني قلت ليه هنايا غنمشيو شوف غتضغط على هادي هي انتم بلاتي نوريكم. الا ما خرجت لك غتمشي لهنايا غتضغط على هاد اللعيبه اللي فيها هنايا زائد، غتضغط عليها غادي يوريك شنو اختاريتي نتايا. ها هو قالك باللي روبوتو، هي السميه ديال الفونت، هي روبوتو. اختاريتي ستايل اللي فيه الفونت ويت 100 مزيان. تخيل معايا بلي نختار دابا 300. ها هو غادي نختار مثلا 400. انا بغيت 400 وغادي نمشي ديريكت غادي نقول ليه اختار ليا 900. يعني هادو هما انا اللي بغيت نخدم. انا في الويب سايت ديالي بغيت نخدم بالفونت ويت 100 و300 و400 و900 مزيان. تخيل معايا ما عجبكش واحد من هادو، بغيتي تنقص فين اللي غادي تضرب هادي. ها هي هادي اللي فيها ناقص ما عجبتنيش. ها انتم غنقصها دابا ولاو عندي 100 و300 و400. ما عجبتنيش 100 غتنقص، ما عجبوني كامل غتجي لهنايا ريموف اول. ها انتم غيمسحهم كاملين. غتمشي تعاود تختار، نقول ليه مثلا نختار ب 400
وبيت 500 مثلا، بيت 700، انتم بيت 400 و700 وبيت 900. مزيان، يعني هادشي اللي كيعني هاد الباليت اللي هنايا. يعني موف اول مسح هاد ناقص، يعني نقص ليا واحد الفونت ويت من او واحد ستايل من هاد الفونت هذا. مزيان، دابا اجيو نشوفو كيفاش اننا كنزيدو عن طريق، يعني كيفاش اننا كنهزو اللينك ديالو ونزيدو عندنا في سميتو في الويب سايت ديالنا او في البروجيكت ديالك. هنايا كيقول لك كوبي، هانتوما نمشيو هنايا خمسة هز اللينك ديالو. شنو كيعنيو بهز اللينك ديالو؟ شوفوا هنايا غتمشيو لهنايا غتلقى اللينك، غتلقى شوف اللينك الاول ما تسوقش ليه، اللينك الاول ما تسوقش ليه. هز اللينك الثاني اللي فيه الويل ديالك، انتما فيه 400 هنايا وفيه 700 هنايا و900. يعني شنو غادي دير، شنو بغيتك انا دير، غتمشي من ستايل شيت هنايا غتهز هاد اللينك هذا. مزيان، يعني غتكوبي غتمشي للهيد ديالك، غدير ليه نسخ، انتما كولي، انتما نديرو هنايا 6 كولي فين، انتما نمشيو دقه في الهيد. مزيان، يعني غتمشي للهيد ديالك، ها هو الهيد ديالنا، غنمشيو لتحت التايتل، غادي نسخو او غادي نلصقو، غنديرو بيست. يعني دابا درنا ليه كوبي هنايا غادي نديرو ليه بيست. مزيان، فين؟ في الهيد. مزيان، انتما قال لي اختاريت 400 و700 و900. مزيان، نمشيو نديرو هنايا واحد الباراغراف. يعني دابا هاد اللينك شنو كيعني، اش نشرحو هاد اللينك شنو كيعني. تخيل معايا دابا هذا هو البروجيكت ديالك ياك، وتخيل معايا هذا هو الويب سايت ديالك، يعني الويب سايت اللي سميتو جوجل فونت. شوف عن طريق هاد اللينك هو اللي كيعطي الحق البروجيكت ديالك انه دابا هاد الفونت هذا فين كاين الملفات ديالو. الملفات ديالو كاينين في جوجل فونت ياك، وانت شنو كتجي كتجيب اللينك ديالك كتحطو عندك في البروجيكت ديالك ياك، تحطو في الهيد. شوف عن طريق هذا الهيد هو اللي كيعطيك الحق انك توصل لاش، توصل للملفات ديال هذا الفونت هذا، حيتاش استنادا على هذه الملفات كيخدم الفونت ديالك. يعني هذا الفونت، يعني هذا اللينك هذا هو بحال قلت الحاجه اللي كتخليك انك تصل بينك وبين الملفات اللي كاينين في جوجل فونت اللي كيخدم بهم هذا الفونت ديالك. يعني باختصار هو انه الا ما كاينش هذا اللينك ما يمكنش الفونت ديالك يخدم. علاش؟ حيتاش الملفات اللي كيخدم بهم كاينين في هذا الموقع. يعني انك باش توصل لهذا الموقع كتخدم هذا اللينك هذا. يعني هذا الشيء بكل اختصار. مزيان، نمشيو نديرو هنايا واحد الباراغراف ديالنا، كنتمنى انكم فهمتوا. هادشي ساهل بزاف. غنقول هنايا اللوري مثلا 15 كلمه. مزيان، دابا غادي نوريك كيفاش انك توصل ليه. غادي نقول لك هنايا، غادي نمشي هنايا، غادي نقول ليه الباراغراف ديالنا، غادي نقول ليه الفونت سايز ديالها، غادي نقول ليه 30 بيكسل. غادي نجيو نلاحظوا ديال الفونت سايز ديالها، ها انتما غادي نجيو نلاحظوا الباراغراف ديالنا. مزيان، دابا بغينا نهزو الفونت فاميلي اللي خاص بالفونت اللي هزينا. ها انتما غتلاحظ هنايا في التحت يقول لك سي اس اس روز تو سبيسيفيك فاميلي. يعني الا بديتو في السي اس اس ها هي غتهز هاد البارتي هادي، غتمشي لهنايا غتكوبي هاد الفونت فاميلي. انتما هاد الفونت فاميلي غتهزو فين؟ غتحطو في البلاصه اللي بغيتي، يعني بتحطو في الطاق اللي بغيتي انه يكون بهذا الفونت هذا. غتقول ليه فونت فاميلي على الطريقه التاليه، غتجي السيف، غتلاحظ ان الفونت فاميلي غادي ديالنا غادي يتبدل. ها انتما ها هو ولا بنفس الفونت اللي هزينا. مزيان، اجيو دابا نقول ليه الفونت ويت، حناش هزينا 400 و700 و900. غادي نقول ليه هنايا الفونت ويت مثلا غادي نقول ليه 900. اجي نشوف واش غادي يخدم. ها انتما غادي نقول ليه الفونت ويت 900، غتلاحظ ان السمك ديالو غادي يغلط. ها انتما غادي يتزاد السمك ديالو فونت ها انتما ها هو السمك ديالو يتزاد. تخيل معايا نقول ليه هنايا 400، ها انتما غتلاحظ ان السمك ديالو غادي ينقص واحد شويه. اجيو نلاحظوا هنايا ها انتما. مزيان، يعني حتى الان شنو تعلمنا حنايا؟ تعلمنا كيفاش اننا ندخلوا لجوجل فونت، نختاروا واحد الفونت، نختاروا الفونت ويت اللي بغينا اننا تاع الخطه دا اللي بغينا نخدموا بهم. تعلمنا كيفاش اننا نهزوا اللينك ديالو نزيدوه في البروجيكت ديالنا. تعلمنا كيفاش اننا نوصلوا للفونت فاميلي اللي هي هادي، وتعلمنا كيفاش اننا نلعبوا بالفونت ويت انطلاقا من السي اس اس. وكان هذا هو الدرس ديالنا، وبهذه السهوله انتم تمشي للموقع تختار ديك الساعه كيمثلوا هاد الارقام كيمثلوا الفونت ويت، سيليكت فونت ويت ديال الخط، هز اللينك ديال ليه كولي في ان فليد. وكان هذا هو الدرس ديالنا، وكنتمنى انكم حققتوا اكبر استفاده من هذا الدرس، ونتلاقاو في درس اخر ان شاء الله.